الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله سمع الله لمن حمده الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين سمع الله لمن حمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. نستغفر الله العظيم رب العرش الكريم، رب العرش الكريم، يا رب العرش الكريم، يا رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، يا رب السماوات والأرض وما بينهما، يا رب كل شيء، يا وارث كل شيء، يا أرحم الراحمين. ارحمنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل والعجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا بالقرآن، اللهم اغفر لنا ذنوبنا بتلاوة القرآن. اللهم تقبل منا قيامنا وصيامنا وصدقاتنا وسجودنا وسجودنا. اللهم تقبل منا تلاوتنا، اللهم تقبل منا تلاوتنا، اللهم تقبل منا جميع عباداتنا. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا شافي أيوب اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات. اللهم اشف سقيمنا، اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظنا من كل الوباء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، أذهب البأس يا رب الناس،
واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا شافي أيوب اشف أرواحنا بالقرآن اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من فتنة القبر اللهم إنا نعوذ بك من ظلمات القبر اللهم إنا نعوذ بك من وحشة القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله أكبر. الله